السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سمير ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. فكرة فيديو اليوم راح نشوف مع بعض فيديوهات، بس راح نشوف فيديوهات مع بعض لمين؟ راح نشوف فيديوهات الجزء الثالث من مسلسل نانا شهاب. فبس حطوا like، share، subscribe، وعلى حساب الانستغرام ضيفوني عليه. وخلينا نبدأ بفيديو اليوم. كثير لدعمكم لآخر مقطع عملناه عن نانا وشهاب اللي جاب قريب 40 مشاهدة وتقريبا 20 like، فقلت لازم اني اسوي لكم الجزء الثاني. فبس خلينا نبدأ بأول فيديو معنا بحلقة اليوم. شو كمية العشوائية اللي شفتها قبل شوي؟ شو الرقصة هاي أبو بطة أنت يا شهاب؟ شو هاد؟ اخوان كنت أفكر إني أنا أسوأ واحد بالرقص، طلع في واحد أسوأ مني بكثير، كمان بكثير كثير. شو رقصة البطة اللي عملها هذا قبل شوي؟ بعدين شو صار مع هالبنت آخر وحدة ذيك صارت تلف راسها هيك زي كأنها شو هاد يا اخوان؟ زي هيك أول فيديو. خلينا نشوف فيديو معنا بحلقة اليوم. الو ويعتين، انت وينك؟ اقول سمعي، من اللي حاطين صورتك يوم واحد قاعد تاكلين عيش وهذا بالانستغرام؟ شو هالصورة؟ اشتغلوني بدون مسوي الصورة، مو انا. هذا شنو، AI ولا شنو؟ ترى لا، ترى قسم بالله الا الشرفي لا يلعبون بغيرتي، قولي لهم. باباتي ترى والله اعصب انا، ترى ما اتحمل، ترى قاعد يلعبون بشرفي. عبالي بعد كل هالرجوله مو مكفيك رجولتي يعني ولا شنو؟ شو قال بآخر الفيديو؟ رجال؟ انت رجال؟ والله معلومة قوية الصراحة، يعني أول مرة بحياتي بسمع المعلومة. انت الرجال صح؟ خلينا نشوف فيديو معنا بحلقة اليوم. هاي العائلة الكريمة تبعنا. انت متخيل هذيك البنت هي نانا؟ البنت اللي لابسة نظارات هي نانا؟ اخوان يعني نشوف فيديو معنا بحلقة اليوم. ما راح احكي كتير، ما راح احكي كتير، ما خلق والله. خالة نانا وشهاب. شفت انت كيف كان ماسك لها شعرها، كأنه كيف كان ماسك كيس زبالة وقرفان منه. هذا الواحد بتعرفوا هدول اللي بيمسكوا أكياس زبالة وبكون قرفان من أم هالكيس وجاي يكبه غصبا عنه، حرفيا هذا نفس الشي. ليش هيك ماسك شعرها؟ خلينا نشوف الفيديو بعده معنا رحلة اليوم. عروس أحلام الخالة نانا. أحلامي يا أميرة هالحلوين، منقورة أيامي للحب. أنا شو هالبوسة هي؟ عطتها بوسة بلوتوث؟ أنت يعني بعيد عنها 4 متر رحت بوست بوسة بلوتوث يعني ولا إيش بالضبط يعني؟ اخوان يا أخي شو هاد؟ يعني شوف، هو بكل علاقة بكون لما تروح عند شخص متزوج منك المال ومنها العيال، هدول مين من المال ومين من العيال؟ يعني هون لما يكبر مين راح يكون فيه أبوه؟ ومين راح يجيب هذا الولد؟ نشوف فيديو معنا بحلقة اليوم، الفيديو اللي بعده معنا بحلقة اليوم. مرة إليسا فيني. تسلم. كذي؟ يا حبيبي شو هاد؟ شو هاد؟ ما الاهتمام بالموضوع؟ محتواكم تافه. okay وقفوا تنزلوا فيديوهات، صرتوا ترند. okay خلاص ازعجتونا، عملت صرتوا ترند، صرتوا اللي بدكم اياه، وصلتوا المشاهدات اللي كان بدكم اياها، مشاهداتهم هلا عم تجيب بالملايين، و YouTubers كبار عم يسووا عليهم ردات فعل. خلص شو بدكم اكثر من هيك؟ يعني جبتوا ترند وجبتوا مشاهدات و YouTubers مشاهير حكوا عنكم، ويعني ناس إلها علاقة بال social media قوية كتير حكت عن هذا الشي. خلينا نشوف فيديو معنا بحلقة اليوم. نانا من عزف الحقيقي، لا هذا ولا هذا ولا ذاك ولا هذا الشخص. لحظة بس، عزوزة. عزوز بالإيراني يعني حبيبي عمري، يعني الدلع إيراني زايد، فإحنا بالإيراني نقول عزوزام عزيزام. هي عطتكم مختصر بالاختصار، بس حبيبها وسندها وكل شيء طبعا شكوفير كوفير. شو التفحيطة اللي عملتها بالضحكة هي آخر شي؟ يعني في اختراع اسمه تفحيط، انت عملتيه بالضحك، ما في داعي تطلع سيارة. اخوان بدي انبهكم من شغلة بس، هدول بيعملوا هذا المحتوى علشان يستفزوكم وعشان يبينوا للناس انه هذا الشي طبيعي، انه بنت تتزوج واحد متحول لبنت. فيا اخوان هذا الشي غلط، حبيت انبهكم عنه. اصلا عملت هذا الفيديو كامل بس عشان انبهكم عن هذا الشي. الله لعن المتشبهين من الرجال بالنساء والعكس، من النساء للرجال، إن يكون بنت متحولة للرجال والعكس، ولد متحول لبنت. هذا الشي غلط وحرام، ونهانا عنه ديننا الإسلامي. فبس والله هذا كان مقطعنا اليوم، إن شاء الله يكون أعجبكم. لا تنسوا تحطوا like share subscribe. إذا كانت الحلقة الجاي من المسلسل اللي هم عاملينه، هذا اللي حرفيا مسلسل 100%، هذا مسلسل مستحيل يكون فيديوهات عادية طبيعية بينشروها وبينزلوها زيهم زي أي يوتيوب، مستحيل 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 يا اخوان. فبس والله بنشوفكم الفيديوهات الجاي، وبس والله سلام، بنشوفكم الفيديوهات الجاي. إذا كانت الحلقة الجاية مهمة رح أعمل كمان فيديو.